السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحه جيده. معكم عبد سعيدو. الوصفه تاعنا لنهار اليوم شا غادي نديروا البنات؟ غادي نديروا لي دونيت، يعني ما شاء الله مثل كيما اللي يتباعوا في المحلات. واش نحتاج في الوصفه؟ عندنا هنايا 3 كيسان تاع فرينه، حجم الكاس 220 ملل كيما هكا. نروحوا المقادير ونديروا فيهم قرصه ملح. المقادير عندنا 2 مغارف سكر كبار، مغرفه خميره تاع الخبز، عندنا لافاني، عندنا كاس حليب شرط يكون دافي، حبه بيض، وحده خميره تاع الحلويات، وعندنا مغرفه ونص ماغارين. نروحوا مباشره بالتحضير. هكا نديروا السكر، نزيدوا الخميره تاع العجين، نخلط كلشي مع بعض، نزيدوا هكا، نخلطوا هكا، نديروا لافاني. يعني هاد لي دونيت ما شاء الله غتجربوهم. نديروا حبه بيض، نديروا الحليب اللي غادي نشفوا به العجينه تاعنا، ونشوفوا هاد الماكارين نخلوها من بعد. هكا نخلطو مليح حتى نتحصل على العجينه تاعنا. هيا البنات العجينه اللي نتحصلوا عليها. دروك البنات شنجيو نديرو؟ ندخلوا هاد الماكارين ندخلوها في العجينه تاعنا بهذه الطريقه، والدهان يكون غامولي هكا. جاني درت معكم الدهان طريقه كي ندخلوا الدهان في العجينه تاعنا تاع الخبز التوست او بان دو مي، يعني تجي لاباط تاعو ما شاء الله. نشوف لنا بالخف نكمل بقيه الاخر الزبده تاعنا. هيا البنات العجينه تاعنا بعد ما دخلنا فيها الماكارين هكا راهي ما شاء الله. دروك نجيبوا الكيفات تاعنا نديروا لها اليازيك، من بعد كي يطلع لنا العجينه تاعنا ما تلصقناش، ونغطوها بغلاف بلاستيكي كما قلت لكم، نغطوها بغلاف بلاستيكي بهذا الشكل البنات، ونخلوها ترتاح، ونزيدوا عليها سربيته نقيه كما انا من راني مقلقه وراني. هيا للبنات العجينه تاعنا بعد ما ضاعف الحجم تاعها، يعني جات ما شاء الله. نحاولوا نخرجوا داك الفقاعات، درت هاد الفقاعات، نحاولوا نخرجوا كاع النفس تاعها. يعني ها البنات جات ما شاء الله راهي امامكم. نجو نديروا شويه تاع فرينه هكا، ونحاولوا نحلوها بالحلال تاعنا. حوالي 1 سنتيم. انا ما راش متوفر عندي الطابع تاع الدونات، يعني في اخر لحظه قررت اني نديرهم. هيا لكن عندي فكره واحده اخرى غادي نديروها هكا، يعني نجيكم شاربين هاد الدونات مع القهوه عفوا، وراه البرد، ونخلوها ترتاح كيما هكا حوالي 5 دقائق باه كي نديرو بالكاس تاعنا عندي يكون دائري كيما هذا الشكل. هي ما ترجعلناش الاخرى تاعنا. يعني صدقوني البنات جربوهم، يعني غادي تجيكم ما شاء الله.
البنات بعد ما ارتحت لنا 5 دقائق. انا ما عنديش الطابع تاع الدونيت، لكن عندي الكاس وبوشو كيما هكا تاع قرعه تاع ليموناد. نحاول ندير هكا، نغطس في الفرينه. بسم الله هكا، ونغطس ثاني البلاع هكا، ونحاول نرفد غير بالعقل. هكا البنات، ونديروها. نعطيكم نصيحه البنات، ماذا بكم عفوا بابي كويسون قطعوا بهذا الشكل. ما ديروش الفرينه في البلا، باسكو كي نجو نقلو غادي يطيح لنا الفرينه في الزيت تاعنا ويتحرق ويولي تعطي ريحه في الكوزينه تاعك، وكاع نيفيتو هذاك الاخر هكا. ومن بعد نزيدو حبه غتزيدين في الفرينه. هنا لما عندك، الا كان عندك ديري تاع الطابع تاعك. ها يعني ما شاء الله. نخليهم يتخمروا. نكمل بقيه الحبات كاع ونخليهم حتى يضاعف الحجم تاعهم ونروحوا نقلوهم. هما البنات لي دونيت تاعنا بعد ما طلعوا، اللي قديرهم في بابي كيما هكا كيما قلت لكم الساعه. ودرت الزيت تاعي يحمى، لكن بشرط البنات ما تخلوش الزيت تاعكم يحمى حتى يتحرق. دروك نديرو وحده. بسم الله نرمو عليها هكا الزيت، نحاول نقرا البابي هذا هكا. هاهي لا بعد ما تقلات تاعنا نديروها في البابي كيما هكا. البابي هكا باش يشرب لنا الزيت تاع باش يشرب لنا الزيت. البنات دروك جينا لمرحله التزيين. شوفوا كي طابوا الشام ما شاء الله. ها دروك نجو نغطسوا وحده هكا. حاولوا البنات خلي ما تخلوهاش تسيبكم بزاف هكا بهذه الطريقه. نجي نديرو خطوط هكا. الا كان عندكم تيادو هكا بهذه الطريقه. دروك البنات نزيدو نغطسو وحده اخرى. نغطسوها نديرو حبات. نحاول نديرو هكا بهذا الشكل هكا. نزيدو نحطوها، نزيدو نديرو حبه واحده اخرى هكا. حاولوا الشيكولا تاعكم ديروها مليح هكا. راني نغطس في الشيكولا. عندي شيكولا بيضاء. ندير خطوط هكا. بهذا الشكل نديرو الحبه هكا. لونت الشيكولا تاعي دادا هكا بهذا الشكل.
نزيدو هكا خط واحد اخر. هكا يعني اشكال كاين بزاف. ونجيبو الكيغدون تاعنا هكا بهذا الشكل يعني ما شاء الله. هما البنات لي دونيت تاعنا بعد ما زيناهم بالشوكولا. حاولت نوريكم بعض الطرق تاع التزيين تاع الشوكولا. ان شاء الله يكون نال الاعجاب تاعكم، ونشكركم على التعليقات تاعكم. راكم تزيدوا تحفزوا فيا بالتعليقات تاعكم. ويعني لي دونيت تاعي جاوني ما شاء الله. البنات صدقوني ديروهم للاطفال تاعكم، غادي يفرحوا بكم. فرحوا الاطفال تاعكم. وثاني كل لي دونيت كي لقيت هكا درت للاطفال هكا، ما نساوش الاطفال. ان شاء الله تكون الاعجاب تاعكم لي دونيت تاعنا. البنات دروك شنو نقول لكم اللي ماهوش مشترك في القناه من فضله يشترك في القناه، واللي يصله كل جديد تاع عم تساعدوا. وماذا بيك بارطاجيو لي فيديو مع الاحباب والاصدقاء وعاونوني بجام. والى اللقاء في فيديو اخر مع عم تساعدوا. ها يعني ما شاء الله الصوره تعبر عن نفسها. نزيد ندرب لكم احسن. الى اللقاء في فيديو اخر مع عم تساعدوا ان شاء الله.